السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات الفيزيك tronc commun. Aujourd'hui, je vais expliquer les caractéristiques d'un dipôle actif. Donc, la dipôle actif, c'est le contraire de dipôle passif. En fait, هنايا كتكون عندي par exemple كتكون عندي si I égale à 0, donc U différent à 0. بحال كي par exemple العمود كنشري كيما شرحت السلفان هو كيكون لو كورون نيكزيست با مي فيه لو طونسيون. اذا باش نقدر نشرح لكم اكثر تاخذوا فكره باش تفهموا اكثر. سيبوزون مثلا هذا هو العمود نعتبروا حنا العمود داير هكا، ولكن نديروا واحد الموديليزاسيون نعتبروا مثلا انه في القطب الموجب بحال هكا والقطب السالب بحال هكا، وكوم سي ليكزيست مثلا واحد الليكيد في القطب الموجب والقطب السالب فارغ هكا، كتكون الحجره ملي كتشريها جديده. دونك عندي هنا لا طونسيون، لاحظوا لا طونسيون هو العلو، شرحت هادشي ديجا. دونك لا طونسيون هو العلو، لاحظوا il existe مي لو كورون ايكال ا زيرو. ملي كنبرونشي مثلا هذا مع واحد لا لون، اش كنلاحظ؟ كيكون عندي تدفق وكينقص ليا الطونسيون، مفهوم؟ وقت ما تزاد الكورون وقت ما الطونسيون كينقص حتى كتخوى ليا الضرر. في هذا مثلا كنقولوا هنا في هذه الحاله الي ديشارجي، دونك هنايا ما بقاش عندي مثلا طونسيون. اذا بيان سور واحد الحاجه كتميز لي ديبول اكتيف، مثلا الى اعتبرت مثلا عمود اللي هو عنده بي وعنده ان، كنلاحظوا ان الطونسيون مثلا من ان بي كيكون عنده الطونسيون ديالو لو ميم سونس دو كورون. سي با كوم لي ديبول باسيف لو سونس دو كورون يعني inverse du sens de tension. Ici non, ici on a le même sens, c'est-à-dire le sens de courant هو نيت le sens de tension comme vous voyez ici. إذا جاب الله رسموا لكم عمود بحال هكا ورسموا لكم السهم غادي في المنحنى المعاكس، عرفوا واش داك الطونسيون راه نيجاتيف ماشي بوزيتيف. واضح؟ اذا ملي كنديروا ميم اكسبيريونس وكنفاريو الطونسيون وكنعبروا فولت متر الى اخره، كنلقاو واحد الكراف بحال هذا الشكل، عباره عن مستقيم ولكن ما كيبداش من زيرو. مثلا نفترض ان عندي هنايا مثلا واحد البي ديال 4.5 فولت. اذا ملي يلاه كنشريه كتكون فيه مثلا 4.5 فولت. اي ابخي وقت ما كتكون لوغمونطاسيون دو كورون الكتريك، وقت ما طونسيون كينقص. اذا انا الا بغيت نلاحظ كنلاحظ انه عندي هنا واحد ليكواسيون افين، سيتادير واحد الداله تالفيه اللي هي عباره اللي عارفينها حنا اللي دايره بحال هذا الشكل، اف لي اكس ايكال ا اكس بلس بي. واضح؟ غير هنا شنو هو المشكل؟ هنا اف لي اكس كلها هو اي، دونك غادي نديرو اي، و اكس هنا هو اي غادي نديرو اي. كيبقى ليا كيفاش غنلقى ا و بي مزيان، شكون هو ا وشكون هو بي. بي الى عقلتوه هو اللي كيتسمى لوردوني ا لوريجين او ما يسمى الارتوب عند الاصل، يعني ملي كيكون اكس يساوي صفر كتكون عندي اف لي اكس يساوي بي. دونك في هذه الحاله الا كانت صفر كتكون عندي هذه القيمه، وهذه القيمه كنسميوها او. سي كوا او؟ سي لا فورس الكتروموتريس، دونك كنقولوا بليس او. وانتبهوا معايا، وكتسمى القوه الكهرومحركه وبيان لا فورس الكتروموتريس كتميز العمود الكتروموتريس. مزيان. ثم هاد شكون هي؟ هو واحد المعامل، وهذا المعامل كناخذوا جوج نقاط الى عقلتو هنا. راه داكشي بحال الدرس ديال الدوال وكنقسموه على هذا. الا كنتو كتذكروا المايل يعني هو الكوفيسيون دي ريكتور ايكال كوا ايكال ايكغيك بي موان ايكغيك ا على اكس بي موان اكس ا. صايي. اذا هنا الا جيت انا نحسب هنايا هذا المايل اللي هو ا الكوفيسيون ديال هذا الدروات، خصني ناخذ جوج نقاط. مثلا سيبوزون هنا كاينه 3 وهنايا كاينه 2. هنايا مثلا غادي تكون 10 وهنايا غادي تكون مثلا 20. نقولوا حنا هادشي بالميلي امبير مثلا. اذا لاحظوا معايا، الا مشيت درت انا 3 ناقص 2 غادي نقسمها على 10 ناقص 20، كيبان ليا ان هاد ان نيجاتيف، حيت راه باينه فونكسيون ديكرواسون. اذا كتبان ليا ام نيجاتيف. في هذه الحاله
الا جينا نتاملوا هاد ام شكون هو دلتا اي ديفيزي بار دلتا اي. اذا كيشبه ليا التعبير ديال لا ريزيستونس، ولكن لا ريزيستونس من جهه اخرى لا تكون سالبه. دونك في هذه الحاله اش كنديروا؟ هذه كنسميوها موان ار، موان ار كنزيدوا ليها موان ار، وكنحصلوا على ليكواسيون اللي هي U ايكال او موان ار اي تلكو ار واحد لا ريزيستونس كتسمى لا ريزيستونس انترن. صحيح. اذا هنا هكا دالت هذيك ليكواسيون ديال اي ايكال او موان ار اي. اذا حنايا الى عطاك الميبيان راه تلقى او ببساطه هنا، و ار كتاخذ جوج نقاط وكتقسم. ما تنساش ان لا ريزيستونس انترن توجور بوزيتيف، داكشي علاش زدنا موان. متفقين؟ كان بامكاني هاد موان ار نسميها شي حرف، نسميها مثلا ايكغيك ونقول بليس ايكغيك اي، ولكن هما لاحظوا انه هاد القسمه راه هي كتشبه لا ريزيستونس، ولكن لا ريزيستونس ما فيهاش موان، دونك داروا موان ار. اذا شاك عمود شاك بيل كيلقى عنده واحد المقاومه داخليه ديالو. إذا كان ما كانت عنده المقاومه داخليه كانت يبقى العمود 4.5 ديما حتى تقاد 4.5 فولت 4.5 فولت. دونك هذا عاوتاني شي عمود بارفي، ولكن بويسكي ليا راه واحد لا ريزيستونس في الداخل ديالو، اذا كيكون عندي واحد التناقص تدريجي في التوتر. لاحظوا ملي كيوصل، هذه كيسولوكم عليها، ملي كيوصل التوتر لصفر، لاحظوا نفترض انه وصل هنا. اذا لاحظوا في هذه النقطه هذه شنو؟ اي ايكال زيرو. هنا كاينه اي ايكال زيرو. هذا لو كورون كيسميوه اي سي سي او ما يسمى كور سيركوي. اذا انتونسيتي دو كور سيركوي. لاحظوا دو كور سيركوي. اذا شنو هو لانتونسيتي دو كور سيركوي؟ الا كانت عندي لا طونسيون ايكال زيرو، دونك اقصى قيمه كيوصلها شده التيار هي هذه، ما يمكنش يوصل اكثر من هذه. اذا وهذه كيسميوها لانتونسيتي دو كور سيركوي. اذا الا جاب الله قال لك ديتيرميني لانتونسيتي دو كور سيركوي غرافيكمون كتجبد هذا حتى لهنا. اما الا قال ليه ديتيرميني الجبريكمون كتشد التعبير ديال لا فونكسيون اللي هو اي ايكال او موان ار اي، كترومبلاسي اي بزيرو، كتكون عندك ار وكتكون عندك كترومبلاسي اي ايكال بزيرو. اذا باش نشرح لكم نحيدو شويه هاد الوسع. اذا سيبوزون قال لك ديتيرميني لانتونسيتي دو كور سيركوي الجبريكمون. انت مثلا كتكون عندك اي ايكال او موان ار اي. صحيح. اذا انت كتكون عارف او عارف ار، و اي شنو هي ملي كتكون صفر كترومبلاسيها بصفر، وكترومبلاسي او بلا فالور 4.5 نعتبرو ار مثلا نقولو حنا 10، وكتدي داكشي لديك الجهه وهاد اي ملي كترومبلاسي اي بزيرو هاد اي كتولي اي سي سي، ما كتبقاش مازال سميتها اي او ما يسمى لانتونسيتي دو كور سيركوي. C'est ça, tout simplement, la caractéristique des pôles actifs. On passe maintenant pour expliquer c'est quoi le point de fonctionnement. الآن نجيو نشرحو point de fonctionnement. On parle point de fonctionnement si on n'a par exemple واحد دي بول باسيف افيك دي بول اكتيف. كنحاولوا نلقاو ديك النقطه فاش كيشتغل، نقطه الاشتغال. اذا مثلا كاينه دو ميثود، كاينه ميثود غرافيك وميثود الجبريك. مثلا نمشيو ميثود غرافيك. حنا عارفين ان بيل اون جينيرال كنرمزو ليه بواحد المستقيم نازل، او لا ريزيستونس الغراف ديالو هو واحد لا فونكسيون لينيير. صحيح. اذا هاد نقطه التقاطع هذه هي اللي كنسميوها اي اف يو اف، هي اللي كنقولوا عليها نقطه الاشتغال اللي كتكون اي اف يو اف. اذا هذه كتسمى النقطه فاش كيشتغل هاد السيركوي هذه. اذا هنا بيان سيغ اعتبرت هاد السيركوي واخا كيبان لي هنا ما خصنيش ندير لا ريزيستونس مع العمود، لابد تكون شي بوله ولا شي حاجه، نعتبروا انه فقط بور اكسبليكاسيون سولمون. اذا هذه كتسمى بوين دو فونكسيونمون. اذا هذه بوين دو فونكسيونمون. الا بغيت نلقاها الجبريكمون كنشد التعبير ديال بيل اللي هو ليكواسيون ديالو اللي هي U égale E moins RI. En même temps on a U égale R fois I، داك اللوا دون. صايي كنلاقيوهم كتكون عندي E moins RI égale R fois I. صايي. اذا لو كورون اللي كيمر هنا هو اللي كيمر هنا، داكشي علاش لو ميم سيمبول دو اي، وهنا اير مينيسكيل.
صحيح. اذا كنقلبوا على اي، اذا في هذه الحاله او ايكال ار بليس ار عملت على اي، ديت موان ار اي لهاد الجهه بليس ار اي وعملت باي. دونك في هذه الحاله اي ايكال او sur R plus petite r. E sur R plus petite r. Et donc, si on fait l'application numérique, on va trouver I graphiquement. Ça y est. Mais quand I, je peux remplacer la valeur de I ici ou bien ici pour trouver I de fonctionnement. كيف بحال إلا كنلقى نقطة تقاطع مستقيمين يعني ما كاين حتى شي إشكال هنا. هذا هو لو بوان دو فونكسيون. دابا ملي فهمنا حنا لو بوان دو فونكسيونمون، يقدر مثلا يعطيك هنا ديال ديود ولا يعطيك ديال لا لومب، تو سامبلومون كتقلب على لانترسيكسيون وكدير لا بروجيكسيون بور تروفي او لا بروس بور تروفي اي اف اي اف. سي بيان. دابا ملي فهمنا هنا اجيو نشوفو دابا l'association de deux piles ou bien 3 piles ou bien 4 piles en série et en parallèle. حنا نخدمو بدو بيل باش تفهمو بعدا. اذا نفترض عندي مثلا واحد البيل وواحد البيل اللي عنده واحد او وعنده واحد ار، وكذلك هذا عنده واحد او غنسميه هنا ان عنده او 2 ار 2، وبغيت نرومبلاسيه بواحد البيل ايكيفالون صافي اللي عنده واحد او بريم و ار بريم. اذا انا بغيت نعرف الا عندي جوج اعمده وبغيت نشري عمود بلاصتو شنو غادي ندير. اذا هنا يمكن ليا نقول الا كانت هنا النقطة A والنقطة B وهنايا A وهنايا B، نزيد واحد النقطة أخرى هنا C، صافي نقدرو نقولو هنا أن AB UAB لا لوا دافيتي دو طونسيون إيكال UAC بلس ICB. صافي مزيان. UAB من جهة ماذا تساوي؟ تساوي E بريم موان R بريم I. UAC أشنو كيساوي؟ كيساوي ليا E1 moins R1 fois I. Et ici B كتساوي ليا E2 moins R2 I. إلا لاحظنا مزيان لاحظوا معايا E بريم moins R بريم I، نقدر نجمع E1 مع E2 moins R1 plus R2 I. ماذا نلاحظ؟ هادشي شفناه في ليغاليتي دو دو بولينوم، يعني المعامل ديال الدوغري زيرو كيساوي معامل الدوغري زيرو، معامل الدوغري ان يساوي دوغري ان اكسيتيرا. الى اعتبرنا هنا لانكوني هو ان دوغري ان، لاحظوا اذا هاد الكوفيسيون هاد الكوفيسيون اللي عندي هنا راه كيساوي هاد الكوفيسيون اللي عندي هنا. دونك ار ان بلس ار 2 ايكال ار بري. صافي حيت مادام هاد التعبير كيساوي التعبير عندي اي هنا سي نيسيسير هاد الكوفيسيون كيساوي هذا، ثم او بريم كيساوي ليا E1 plus E2. C'est facile de démontrer que il a عندي 3 كنجمع لي فورس électromotrices avec les résistances internes. سيبوزون عندي هنا 3 فولت مثلا، عندي 3 فولت نقولوا 1 اوم، وعندي هنا 6 فولت 2 اوم. اذا غنرومبلاسيه بواحد البيل اللي عنده 9 فولت 3 اوم. صاي سي بون. إذا هادو إذا كانوا اون سيري، اون باس مانتونو سي اون اون باراليل. الآن غادي ننتقلو باش نشرحو إذا كانوا اون باراليل. باغ إكزومبل إيسي اون ا دو بيل اون باراليل عندهم لا ميم فورس إلكتروموتريس إي لا ميم ريزيستونس انترن. بيان سور غادي تسولوني إلا كانوا مختلفين ما عندكمش في المقرر، وبغيت نرومبلاسيهم بواحد البيل عنده لا فورس إلكتروموتريس او بريم إي ار بريم. دونك كومون دوا فيغ؟ حنا بغيت نعطيكم ديمونطراسيون سيبوزون تعطات في لي بروف. اذا في هذه الحاله اشنو غادي ندير؟ غنخدم بلا لوا دي نو. انا عارف ان اي ايكال اي 1 بلس اي 2، متبعين معايا مزيان. ميم طونسيون دونك هنا ما عنديش مشكل، خصني نلقى التعبير ديال اي و اي 1 و اي 2. دي لوطخ باغ الا خدمت بهنا اون ا يو اللي هي يو ا بي ايكال او موان ار اي. مزيان. ملي كنبغي نعزل اي من ديك الجهه اشنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني او موان اي سيغ ار. عقلوا عليها مزيان. اذا اشنو درت هنا؟ ديت هذاك الشيء ديك الجهه، يعني ديت او ديت ار وبدلت، يعني راه ما كاينش شي مجهود هنا اللي كيتشرح عليه ليكواسيون دو بروميير دوغري اون شيرش اي. لا ميم شوز غنخدمو على اي 1 بويسك عندنا ميم طونسيون. هنبلاني على هادي، غادي تكون اي 1 كتساوي او 0 موان يو سيغ ار 0. علاش انا
سميتها 0 باش ما تخربقش هي مع اي ان و اي 2 حيت عندهم ميم فورس الكتروموتريس. اذا لا ميم شوز بور اي 2 هنا ما غاديش تبدل، عندهم نفس التعبير اي على ار 0. دابا كيجي الدور في التعويض. شحال ديال الاساتذه كيديروا هذا الكور كيديروا ما كيعطيوها ديريكت، ولكن انا بغيتكم تفهموها. اذا اي اون او موان اي سيغ ار ايغال او 0 moins u sur r0 plus e0 moins u sur r0. كنفرقهم كتولي لي e على r moins u sur r égale e0 sur r0 moins u sur r0 plus e0 sur r0 moins u sur r0. ما درنا حتى شي حاجه. شي واحد يبدا يسمع 0 يقول لك هاكا ويسد الفيديو. اتونسيون هادشي راه ساهل صافي. إذا لاحظوا معايا، تبع معايا وعطي الخطأ. إذا E R moins U sur R, E0 sur R0, E0 sur R0 égale 2 E0 على R0. ثم هنا moins 2 U sur R0. صافي. دابا كيجي الضوء أننا نقلبوه هو الأول على R. إذا كما درت في الفقرة ديال التوالي، هاد الطرف كيساوي هاد الطرف وهاد الطرف كيساوي هاد الطرف. إذا فهنا غادي نلقاو أن U sur R égale 2 U sur R0. On simplifie كنلقاو 1 على R كيساوي 2 على R0. On fait l'inverse donc R égale R0 sur 2. متفقين؟ إذا هادي بعدا باينة. إذا كنستنتجو أن هاد R اللي كنقلبو على نسيت أنا خدمت بريم. إذا صافي نحيدو هادي. إذا R كتساوي R0 sur 2. إذا من جهة أخرى عندنا E sur R égale 2 E0 sur R0. Ça y est, je peux remplacer R0 de 2R. غتعطيني E sur R égale 2 E0 sur 2R. إذا إلا اختزلت غتخرج ليا E égale E0. صافي. وهذا كيبين لي انه الا كان واخا نركب 10 الاعمده على التوازي كنعوضهم بواحد العمود عنده نفس لا فورس الكتروموتريس، مثلا 3 فولت 3 فولت 3 فولت 3 فولت كنعوضو 3 فولت. ولكن لا ريزيستونس خصها تقسم. مثلا عندك لا ريزيستونس عندك 3 كنديرو ار على 3 ار 0 على 3. عندك هنا 4 ار اتيكال ار 0 سور 4 et ainsi de suite. إذا هنا عندنا بالنسبة لاسوسياسيون. J'espère ici que vous avez bien compris le cours. Très bien. إذا كاين واحد القانون كيتسمى قانون دو بويي نشرحو لكم. إذا قانون دو بويي كيخليك تحسب شحال من حاجة بالزربة بلا ما تتمحل. صافي. إذا هاد قانون دو بويي مثلا نفترض عندي مثلا دو بي وعندي مثلا نفترض عندي مثلا 3 ريزيستونس مثلا. صافي. عندي R1 R2 R3. عندي هنا مثلا E1 R1 مينيسكيل E2 R2 مينيسكيل وكنقلبو على I. لوا دو بويي كيقول لي لا لوا دو بويي ان I ايغال كوا ايغال لا سوم دو توت لي فورس الكتروموتريس. يعني شنو عندي هنا E1 بلس E2 divisé sur tous les résistances. عندي مثلا résistance interne 1 plus résistance interne 2 plus grande R1 plus grande R2 plus grande R3. C'est ça loi de Pouillet. إذا loi de Pouillet راه تكون عندكم sans démonstration pas la peine de faire démonstration لأننا غنطولوا فيها. الهدف هو كيفاش تابليكيو القاعدة. واحد الحاجة مهمة حيت غادي غتقراو في هذا الدرس مثلا بحال المحلل الكهربائي داك الكومبوزون الكترونيك اللي كيحول الطاقة الكهربائية للطاقة الحرارية. غتقراو غادي تشوفوا واحد الميبيان كيشبه لاحظوا واحد الميبيان في الدرس بحال هكا وغادي هنا. بيان سور نتوما كتخدموا غير بهاد الجهه وكيكون كيشبه البيل غير البيل نازل وهو طالع. اذا لاحظوا وهاد كتسميوها كونتر فورس الكتروموتريس سيتادير قوه محركه مضاده. والتعبير ديال هذا كيكون حتى هو غير كتكون زائد اي وكيسميوها بريم بريم. حتى هو شنو هو هذا الكومبوزون كيرمزوا ليه بجوج شرطات وسط من الدائره. هو واحد لا كومبوزون اللي كيحول لينيرجي الكتريك لواحد لي في تيرميك
دونك حتى هو ملي كنديرو ليه داك لو ستركتور باش نعرفو الميبيان ديالو كيخرج لينا بحال هكا نلاحظو وكيطلع. وهما بعض المرات كيديروه فشي سيركوي صافي. سيبوزو مثلا زدتو هنا، زدتو هنايا، صافي زدتو هنايا. اذا شنو غيكون عنده؟ غيكون عنده فورس الكتروموتريس مضاده كنسميوها او بريم، وعنده ار بريم صافي مضاده. لاحظوا هنا ما درتش موان، درت بليس حيت تزايديه، اذا كنديرو بليس. اذا وبغيت نطبق قانون دو بويي، اشنو غادي ندير؟ غادي ندير او ان او 2 وكاينه او بريم، حيت هي مضاده ما كنديرش بليس او بريم، كندير موال او بريم. شحال من واحد كيتصيد في هادي موال او بريم مضاده. ثم لي ريزيستونس ماشي مشكل، كنجمع كلشي لي ريزيستونس صايب. اذا هذه في حاله اذا طاح لكم هاد الكومبوزون واخا كيمر مرور الكرام في الدرس. اذا هذا هو الدرس باختصار دي بول اكتيف. اذا جيسبيغ كو زافي بيان كومبري لو كور. الكور بلي فاسيل جوست تي كالكيل بانال، خصكم تكونوا عارفين لا لوا دافيتي دو طونسيون اي لا لوا دو نو بور ابليكي لي ريغل سايي. واحد ليكواسيون اي ايكال او موان ار اي صافي. اذا كتقلب على لي زانكوني وكتعوض داكشي بحال ليكواسيون دون لي دروا لي زيكواسيون دو دروات اللي شفناهم في الماط. اذا دمتم اوفياء، السلام عليكم، تهلاو.